السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحة؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. أول حاجة، الموضوع ديالنا بعدا ديال اليوم هو بخصوص ال PayPal والمشكل ديالو مع المغاربة. ما عرفتش يعني هاد الشيء واش عنده يعني ممكن يفيد الإخوة الجزائريين ولا العرب اللي عندهم مشكلة في هاد الشيء. المهم يعني الموضوع ديالي موجه بحسب التجربة ديالي للمغاربة. ال PayPal كيف ما عارفين، كلشي عارف باللي ال PayPal ما كتقبلش les comptes bancaires ديال المغرب. ومن بعد ما ترفضات يعني او لا حبسات العلاقة ديالها مع ال Payoneer، بخصوص يعني انه ال Payoneer بنكه وهمية وفيها بزاف ديال التلاعبات وهذه وهذه، المهم يعني الى غير ذلك داكشي اللي كتعرفوه. بعد شهور من المعاناة مع هاد ال PayPal، يعني ما كتلقى واخا تخدم مع شي شركة ولا شي حاجه، يبغيو يخلصوك في ال PayPal، ما تلقى كدير باش تهز فلوسك، ولا غير خصك تعطي لشي صديق ديالك، يعني تصيفط له ال PayPal ديالو عاد هو يعطيك وغيديه هو العمولة ديالو او لا او لا او لا او لا. المهم ما شغلناش. لقيت واحد الحل، وبعد التنقل ما بين بنكه وبنكه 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 عاد وصلت للحل انه باش ن vérifier ال PayPal ديالي مع بنكه مغربية بطاقة مغربية 100%، ما كاين فيها لا Payoneer لا Payza لا حتى شي حاجة من دوك les cartes الاخرين. المهم غادي ندوزو للموضوع ديالنا، ما نطول شي عليكم. اول حاجة يعني هاد الموضوع هذا ولا هاد الفيديو هذا ماشي اشهار للبنكه على حساب بنكه واحدة اخرى. انا جربت التجاري وفا بنك، جربت ال BMC، جربت ال BMCE، هادو بثلاثة بيهم جربتهم ودوزت les cartes ديالهم كاملين. حاولت انني ن vérifier هم مع ال PayPal والو، حاولت انني نشري بيهم par internet والو. المهم حتى في الاخر حليت compte في البنكه ديال القرض في CIH. حليت فيها compte واليوم اخيرا يعني vérifi يت ال compte ديالي. المهم ما نطولش عليكم، ندوزو la procédure كي دايرة. هاد ال compte ديال CIH كتمشي كتحلو بعدا، هو الاول كتحلو كتوصل ب la carte bancaire ديالك، كي activer يوها لك. هاد la carte bancaire ديالكم كيما كتشوفوا معايا فيها هاد اللوغو ديال بحال ديال الويفي. هاد النوع ديال les cartes جديد يلا خرج، يعني واحد ال génération جديدة ديال les cartes يلا خرجت في المغرب، غادي تخرج يعني ابتداء من اواخر ديال 2015، وحيت اول promotion ديالها يعني غادي تدفع هي هذه ديال شهر 11، شهر 11 2015. هاد النوع ديال les cartes كيتسمى contactless. شنو هاد contactless؟ زعما يعني ب l'anglais يعني كيف ما عرفتوا يعني اقل اتصالا. علاش؟ يعني مثلا فاش كتمشي تخلص في المراكز التجارية او لا شي حاجة اللي في عندهم TPE داك ال terminal، كتمشي كتخلص ما يحتاج انك تدخل la carte في داك ال terminal، يعني une fois غير كدوزها حداها ولا كتحطها فوق منها كيت connecta معاه، يعني ما يحتاج. انا بالنسبة لي ما بان لي فيها حتى شي فائدة والله اعلم. زعما واش خافوا على les cartes يتجرحوا ولا الله اعلم. المهم ما شغلنا شي حنا في هذا الشيء. المهم هو فاش كت créer ال compte ديالك كيعطيوك هاد la carte، كي activer يوها لك، كيعطيوك سميتو كي activer يو لك ال compte ديالك ديال CIH en ligne باش كت connecta معاهم، باش كتحل ال compte ديالك في التليفون ديالك ولا في ال PC ولا المهم الى ما غير ذلك. كتدخل اسيدي ال PayPal، كتجي ال PayPal ديالك كت connecta. عندي déjà هذا مقيد. كتحل ال PayPal، كتمشي ل my PayPal. انا دايرو ب l'anglais، كاين الاخوان دايرين بالعربية ولا بالفرنسي. المهم هنايا كتحلوا ال compte ديالكم، ال compte خاوي، الله يجيب الرزق ان شاء الله. هنايا كتجي لهاد bank accounts and cards، هنايا فين كتلقى les comptes bancaires ديالك اولا les cartes bancaires اللي كتكون lié تيهم مع ال PayPal ديالك. كتجي كتدخل لهنايا باش ن ajouter يو ال compte ديالنا، باش ن ajouter يو la carte ديالنا. يعني بامكانك باش انك ت ajouter ال compte، ولكن حنا ما عندنا غرض، حنا بغينا ajouter يو la carte bancaire باش نبقاو نديرو يعني ن effectuer les achats ديالنا ونوصلو ونتوصلو بالاموال ديالنا ولا. انا déjà la carte ديالي هي راني دخلتها. المهم كدير normalement كدير add card، كتلقى هنايا add card، كتدخل لها، كدير هاد add card هادي، كيعطيك card type، النوع ديال la carte ديالك. هادي كيف ما كتشوفوا ماستر كارد، كنديرو حنايا ماستر كارد. كتدخل الارقام ديال هاد la carte هادي، مثلا كمثال مثلا غادي تجي لهنايا دير expiration ديال تاريخ نهاية الصلاحية اللي كيكون في la carte، مثلا شهر 9 2019 مثلا. هنايا كتجي كدير الارقام الثلاثة الاخرى اللي كاينين، الارقام الثلاثة اللي كاينين في la carte bancaire ديالك في الظهر ديالها، هادو هما اللي كيتسموا CC ديال داك الكود، كتدخلوهم هنايا. مثلا نديرو 111. هنايا l'adresse ديالك ديال PayPal، ما خليها كيف ما هي الا بغيتي ولا بغيتي تخلي، المهم ما شغلناش. كدير save، كدير save، كيبدا يدور يدور. يعني هنا قال لك check your card details and try again، يعني راه يعني غير معلومات غلطه هنايا اللي دخلنا، ما شغلنا شيء. normalement كيعطيك هنايا باللي هاد la carte هادي غير متاحه، المرجو ادخال بطاقة واحدة اخرى. يعني هاد la carte هادي غير صالحه باش تليها مع ال PayPal، دخل شي كارطه واحدة اخرى. انا فاش لقيت هاد العبارة هادي تصدمت، حيت في البنكه قالوا لي راه غادي تليا ال compte عادي. فجاة هو يوصلني message في التليفون في هاد اللحظة نيت، في البلاصة كيوصلك message في التليفون. شنو فيه هاد ال message هذا؟ هاد ال message سيدي كيف ما كتشوفوا معايا هنايا مكتوبة فيه: CIH Bank n'a pas pu donner suite à votre achat e-com، يعني électronic commerce، de 1 $ chez PayPal. Votre dotation office de change est non activée. Merci de l'activer. فاش لقيت هاد merci de l'activer office de change، شنو عرفت؟ شي حاجة خصها تاكتيفا وصافي. شنو درت؟ هاد كاينه dotation office de change، مشيت حليت l'application ديالي هنايا، كتحلها، كتدخل ال code confidentiel ديالك هنايا. كيتلف ليا. جوج، entrée. كيتحل ال compte ديالك هنايا. هنايا هذا المعلومات ديالك، السميه، نمره التليفون، l'email، هنايا ال numéro de compte ديالك، ال solde ديالك. هنايا الا بغيتي تكونتاكتي ال conseiller ديالك الا عندك شي مشكل في la carte وحلتي في شي حاجة ولا هادي، ما شغلناش حنا في هادشي كامل. كنجيو لهاد الخيارات اللي كاينه هنايا في هاد ثلاثة الشريطات، كتدخل كتحل لك هاد la liste هادي ديال mes comptes، ma relation banque وهاد الشيء. المهم ما شغلناش، كنمشيو opérations sur carte، كتحلها، غادي تعطيك هاد la page هادي. هاد la page هادي سيدي فيها mes opérations carte و mes dotations. ما شغلناش في mes opérations carte، كنمشيو ل mes dotations. في mes dotations اسيدي كنلقاو dotation touristique désactivée، كنلقاو dotation e-commerce activée. انا كما كتشوفوا هنايا كاينه désactivée حيت déjà اكتيفيتها. نتوما غادي تجيو غادي تلقاو dotation e-commerce activée، يعني غادي خصك تاكتيفيها عاد باش سميتو. كتكليكي على داك activer، طاق كتاكتيفا، كتولي مكتوبة كاينه désactivée، صافي ناضيه ديالك. كترجع لل PayPal، كتعاود تدخل المعلومات ديالك كيف ما هي مثلا كتدخلها، كتعاود دير save. une fois كدير save كيقول لك لقد تم داكشي بنجاح ومبروك عليكم والله يكمل بخير وهادي وهادي وهادي. كتدخل كدير صافي retour ولا كترجع سيدي هنايا، كتلقى تزاد لك هنايا في ال credit card. فاش بلاتي حنا نمشيو للسامري هنايا على برا كاع. هنايا كتلقى هاد la carte هادي تزادت. فاش كتدخل لها، كتدخل les cartes ديالك، كتلقى هاد la carte تزادت هنايا، وكتلقى هنايا new، واش هنا ولا هنا ما عقلتش. المهم كتلقى هنايا new. كتكليكي على la carte. une fois كتكليكي كتعطيك المعلومات ديال la carte ديالك هنايا. هنايا كاينه كتلقى confirm card شي حاجة ولا شي حاجة بحال هكا، يعني باش كتكونفيرمي la carte ديالك. كتكليكي على داك confirmer la carte. فاش كتكليكي عليها كتبان هنايا واحد la fenêtre جديدة وكتوصل بواحد ال message في التليفون. هاد ال message في التليفون شنو مكتوب فيه؟ كيف ما كتشوفوا معايا، كتكون مكتوبة فيه: Vous venez d'effectuer une transaction de 1 dollar par votre compte international chez PayPal. وعاوتاني كيجيك message واحد اخر، كيقطعوا الاولاني فيه 1 دولار والثاني كيقطعوا فيه 2 دولار. هذاك ال message الثاني كتلقاو فيه في الاخر، كيف ما كتشوفوا معايا، داك PP étoile 35 52 كود 40. كتهز انت هذوك الربعه النماري اللي كاينين في الوسط ديال داك الكود ديال هذيك ال référence ديال l'opération، كتاخذهم. فاش كتحل هنايا كتكليكي على داك confirmer la carte، كيعطيك واحد la fenêtre هنايا جديدة فيها واحد la case، هذيك الخانة كتعمر فيها هاد الربعه النماري اللي كاينين في هاد ال référence. هادي هي. Une fois كتدخلهم كدير OK ولا valider ولا شنو ما كاين تما. صافي، كدير OK، كتفاليدا لك ال compte. هادشي اللي كاين. وها انت يا ناضي، ها ال compte ديالك مكونفيرمي، ناضي، كلشي هو هذاك. اول حاجة درتها باش تاكدت، شنو درت؟ مشيت ل Tiny Deal، حيت انا كنشري السلعة من Tiny Deal بزاف. مشيت ل Tiny Deal وشريت واحد ستيلو، يعني شي حاجة عادية بشي 11 درهم ولا 12 درهم. كيقطعوا هذا ال montant هذا اللي قطعوا لي انا. صافي، وتافيكتويا ال montant داك l'achat تافيكتويا. صافي، ناضي، ال compte ها هو ناضي، your profile is at 100% وكلشي ناضي هنايا، كلشي هو هذاك. ممكن دابا انك تستلم الاموال ديالك، ممكن انك باش تشري، ممكن دير اي حاجه، يعني للتجار ولا اي حاجه، ما يحتاجش باش دير داك ال compte ديال PayPal professionnel ولا entreprise ولا ما عرفت شنو سميتو، هذاك ديال واحد البنكه بلا ما نسميوها. وكيف ما قلت لكم، هذا ماشي اشهار ديال بنكه على حساب بنكه واحدة اخرى. انا يلا حكيت لكم التجربة ديالي الشخصيه. كاين اللي العشرات الالاف او لا ما شحال نقول ديال المغاربة اللي déjà ماكتيفين ال PayPal ديالهم، سواء بال Payoneer، يعني مع هذوك الناس القدام اللي اكتيفاو شحال هادي، او لا مع الناس اللي دايرين Payza ولا هذوك les cartes الاخرين اللي كيقطعوا لك 300 درهم ولا 400 درهم ولا ما عرف شحال كيقطعوا لك في العام. هاد la carte هادي مجانيه، يعني compte bancaire مغربي عادي. والهديه ديال اللي بغيت نقول لكم هي انه pour les moins de 30 ans دايرة هاد ال CIH داير واحد العرض انه الحساب البنكي ديالك مجاني تماما بجميع العمليات المصرفية ديالك اللي غادي دير في ال compte ديالك مجانية حتى توصل 30 عام. يعني هذوك البنكات كل بنكه شحال كتقطع لك، اللي كتقطع لك 300، اللي 400، اللي 500، على حسب ال pack اللي كدير معاهم. اسيدي، هذيك 300 درهم ولا 400 درهم زايدة فيك كاع. انت كنتي خانز فلوس، عامر فلوس، هذيك 300 درهم سير صدقها. علاش نعطيها انا للبنكه؟ هذا منظور ديالي انا شخصي. المهم قولوا اللي بغيتو، نتوما تعرفوا. والمهم كنتمنى انه هذا الفيديو هذا انه تكونوا استفدتوا به، و اي سؤال، اي تساؤل، اي استفسار، طرحوه في commentaire، غادي نجاوبكم. والناس اللي من مكناس، بغيت نقولها لكم، الناس اللي، حيت انا من مكناس، الناس اللي من مكناس اتصلوا بيا نصيفطكم. يعني الا بغيت، هذا كاقتراح وصافي. علاش؟ حيت يعني واخا كتكري هذا الشيء، كتولي ديما ضروري كتحتاج اي مشكل عندك في la carte ولا شي حاجه، كتحتاج داك ال conseiller ديالك ديال البنكه اللي كيفهم شوية في هذا الشيء. انا لقيت واحد السيدة في هاد البنكه هادي ديال ال CIH، هاد l'agence هادي فين درت انا. هاد السيدة هادي الله يعمرها سلعه وعارفه مزيان في هاد الشيء هو ديال PayPal وهاد les achats par internet وهاد الشيء هو. هي اللي كيداتني وهي اللي وراتني، هي اللي يعني قالت لي شنو، يعني هي اللي عطاتني راس الخيط باش نبداو. ويعني من الاحسن تحلوا يعني ال compte عند شي حد اللي عارف كيفاش يخدم معاك، حيت اغلبية البنك كتحل معاه كاين اللي ما عرفش شنو هو ال PayPal. والله العظيم الا واحد البنكه كنت حال عندها مؤخرا ومازال حال معاها، غادي نمشي نسد عندهم ال compte. كنقول لهم ال PayPal، كيقولوا لي شنو هو هذا ال PayPal هذا؟ ودخلنا عليكم بالله، واش بنكه مغربية وعندها فروع ديالها في اوروبا وهذه ما عارفينش الناس ديالها ما عارفين شنو هو ال PayPal؟ والله الا حشومه صاحبي، كاع حشومه. المهم ما شغلنا شيء، ما شغلناش حنا في هذا الشيء. الغرض ديالنا تقضى، ال compte هو تفيريفيا، la carte واجده، ال compte واجد باش انك دير جميع les opérations اللي بغيتي. اي استفسار، قلت لكم مرحبا، على الراس والعين. ما بقى لي ما نقول لكم غير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.